واش 29 مليون تقدر تجيب لك appartement moyen standing في العمران في اقليم المحمديه؟ هذا هو السؤال اللي غنحاولوا نجاوبوا عليه في هذا la vidéo هذا. Voilà، تقريبي ماشي 100%، حتى نشوفوا ال site officiel غيعطينا الموقع exactement نيشان فين جات l'appartement، فين جا ال projet. Voilà، اول حاجة غنحاولوا نديروا la situation، زعما فين جا النواحي ديال ال projet، شنو قريب ليه، الحوايج اللي معروفين عندنا: عين حروده، إكيي زناتة، البرنوصي. Voilà، وها هي المحمدية، وهذا البحر ديال زناتة، هذا اللي جا حدا زناتة. Voilà، هذا هو باش نديرو situation، زعما نسيتيو بنادم اللي باغي يسكن هنا يعرف المناطق اللي حداه، يعرف المناطق الكبرى اللي حداه. D'accord، دابا غنزوميو شوية باش نعرفو ال détail. Voilà، المنطقة سميتها الشلالات، جماعة شلالات تابعة لإقليم المحمدية. Voilà، راه باش نقربكم الصورة، ها هي بحال دابا هنا ليست هي الشلالات، يعني المنطقة سميتها الشلالات. D'accord، المهم je pense انا اغلب المرافق الاساسية كاينة هنايا. Voilà، عندنا، voilà، كاين واحد الجامع شفتو. Voilà، غنبداو ب la pharmacie، ها هو pharmacien كاين هنايا، pharmacie اخر كاين هنايا، مسجد ها هو كاين هنايا. هادو كاملين في النواحي، قهاوي، فهمتي، station ديال الغازوال، يعني المرافق الاساسية كاينين. نزيدو نزوميو شوية. Voilà، راه كاين اللي كيكون كاع ما كاين، ها هو واحد بيما هو كاين هنايا، جامع هو كاين هنايا. المهم كاع الاساسيات راه قراب لهنايا. D'accord، كنحاول نقربكم غير من المنطقة ياك، عاد ندوزو لل détail ديال ال projet، حيت ديما عرفو الموقع فين جا، واش كاين حداه المرافق الاساسيه، حيت ميمكنش انت تسكن في شي حاجة وانت ما حداهاش المرافق الاساسيه. D'accord، هادي راه قهوة كما قلنا. المهم كاين المرافق، قهوه، بحال هنايا بيم، جامع، في النواحي راه قريب كاين هادشي. D'accord، دابا غندوزو ونشوفو ال détail ديال ال projet. غندخلو ال site officiel ديال العمران وغنشوفو بصح واش كاين شي appartement moyen standing الثمن ديالها 29,000 درهم. D'accord، voilà، كيما وريتكم قبيله، هو راه قريب، انا كنت حطيت ال point هنايا، راه هو حداه تقريبا، ها هو، هذا هو الموقع ديال ال projet. هذا راه ال site officiel ديال العمران. غتدخلوا لل site ديال العمران راه غتلقاو هاد les informations. هذا المشروع سميتو السبيل بادل tranche الاولى، ها هو السبيل بادل tranche الاولى. ال projet راه en cours دابا، يلاه كيصايبو فيه، باقي ما كملش. D'accord، قريب l'autoroute ديال كازا جديدة، قريب بزاف. راه الا رجعنا Google Maps راه نوريها لكم. وال commercialisation ديال هاد ال projet راه بدات في 22 جوان 2026، وهذا راه قابل للدعم اللي دايرة الدولة، ها هو l'aide au logement. Voilà، ها هو شلالات اقليم محمدية. هادو هما المعلومات. بالنسبة للناس اللي بغاو يتواصلوا معاهم، ها هما الارقام ديال الهاتف. Voilà، خد النمرة عيط. Voilà، ها هي نمرة اخرى: 06 61 04 99 57. عيط قول لهم انا راه بغيت هاد ال projet هذا، وخذ المعلومات الكافية اللي تحتاجها انت. Voilà، غنشوفو على l'appartement اللي دويت عليه انا. هادو الاثمنة مع ال métrage. Voilà، l'appartement اللي دويت عليه انا هي كدير 36 مليون. Voilà، فيها 64 متر. وغتقول هاي 36 مليون فيها 64 متر. غتقولوا لي انتو قلتي لي 29 مليون. هادي راه قابلة للدعم وداخله في الفئة ديال الدعم اللي من 30 مليون حتى 70 مليون، كيعطوك 7 المليون. الا حيدتي 36 مليون، حيدنا منها واحد 7 المليون، تبقى 29 مليون. Voilà، الا توفروا فيك شروط الدعم 100%، فهمتي. وكاين des appartements اخرين اللي قراب، فهمتي، 45 مليون، 45 مليون، 38 مليون، 36 مليون، فهمتي. كيكون مترو جوج زايد على حسب ال détail، واش فيها مثلا شي بالكون زايد، واش فيها l'ascenseur، فهمتي. كتشوف quelques détails، هما راه قراب في الثمن، ال métrage هو قراب. تحاولوا تعيطوا ليهم، اتصلوا بهم وخذوا كاع les informations. وننصحكم انا سيروا عين المكان. سيروا لديك البلاصة ملي تشوفوا، سيروا شوفوا exactement الا كانت قريبه لخدمتكم وقرايه الوليدات وتقدروا تانستالاو تما ومسلكاكم، راه مزيانه، حيت ما غتلقاش appartement في هذا الوقت في شركات ديال العمران ب 29 مليون. voilà، ولكن l'emplacement خصكم تمشيو تدرسوه مزيان وتشوفوا واش مسلكاكم ولا لا. اللي ما مسلكاش ولا بعيد عليه ولا ما يقدرش يتحول ولا هذا، انا ما ننصحكمش. خصها تكون مسلكاك في l'emplacement، لان opportunité زوينه. سيروا شوفوا، خذوا النمرة من ال site officiel. ها هو راه ال site ديال العمران هو هذا. كما قلت لكم، projet السابي البادل، tranche الاولى، شلالات، اقليم المحمديه، جماعة شلالات، اقليم المحمديه. voilà، نتمنى ان الفيديو يكون قرب لكم الصوره. الله يسخر لكل واحد، وخليو لي في التعاليق الراي ديالكم وشنو البروجيات اللي نبغي نقلب لكم عليهم وشنو هما les prix اللي تبغيوهم. خليهم لي في les commentaires. شكرا، الله يعاونكم.